الحرفة هي اللي دير les films تما. اه، شغل قالت لي بلاصه ماشي نغفر لها باش ما قلت لي ماكش تخدم البارح، يبقى انا نخدم خدمه تاع journaliste خويا. صح. اه c'est لا لا صح، ما بابا. عندك واحد بزاف ما خدمتش. ما نخدمش، ما هو وسواسي وسواسي. اليوم راه معنا الممثل محمد بن بكريتي. جبنا لكم بعض الاعمال التلفزيونيه والسينمائيه اللي قام بها، نروحوا نشوفوها ونعاودوا نولوا نقصروا. كيفاش نديرو دروك؟ ما عندي حتى مشكل معك، حسابي مع جميل. حسابك مع جميل. بغيت نعرف حاجة، علاش تلاقينا؟ 5 سنوات من الانتظار، ها هو فيلم الأندلسي يرى النور بقاعة المقار بحضور وجوه فنية وسينمائية جزائرية. تأخر برره القائمون عليه بالعراقيل المادية التي اعترضت طريقه، كونه جهدا فرديا لفريق العمل. كاينه فترة من في فترة تاريخ الجزائر مش معروفة بزاف من الجمهور، ما يدرسوهاش في المسايد ni والو. Donc voilà pourquoi ce réalisateur a décidé de faire un film رجوع الأندلس إلى المغرب، خاصة إلى الجزائر، et les bouleversements, l'impact de la chute de Grenade sur le Maghreb. ويتناول الفيلم الذي صورت مشاهده بالجزائر وتونس فترة هامة من تاريخ الجزائر والمغرب العربي. حاول المخرج من خلال اللغة العربية الفصحى الاقتراب من حالة تعايش الديانات السماوية في إسبانيا. بعد la chute تاع غرناطة، في السيناريو يبين الأستاذ محمد شويخ تعايش الديانات اللي دخلوا من غرناطة وراحوا لشمال إفريقيا، خصوصا الجزائر، بالضبط مستغانم. L'histoire تحكي كاع la période تاع les Espagnols، les Turcs، les musulmans، voilà à peu près من 1490 jusqu'à 1530. يعني دوري في هذا العمل هو كان دور مولاي عبد الله، وهو أمير مملكة تلمسان في هذاك الوقت. هو دور لأمير كانت له مواقف صارمة و des décisions كما يقولوا لحماية المملكة تاعو من الغزو التركي والإسباني في نفس الوقت. أنه لقى روحه il s'est allié les Espagnols لأنه يلزم عليه يحمي مملكة تلمسان. العمل الذي استغرق أكثر من 9 سنوات لإتمامه هو وليد دراسة معمقة قام بها المخرج، ليس بغرض التأريخ وإنما بغرض التعرف عليه في قالب سينمائي قريب من الخيال. خفوا بها، هي إرث أجدادك، بفضلها تحتل اليوم عرش مملكة، بل عرش حضارة بأكملها. هذه المفاتيح هي الأثر الأخير لدولة العرب في إسبانيا. هل توجد أرض بدون صراعات؟ بدأ الأتراك يستولون على قلوب الناس. قد انضم إليهم العديد من أبناء الشعب الذين لم يعودوا يثقون في أمرائهم. المملكة بأكملها سقطت في الكمين يا مولاي. راودني حلم، رأيت فيه أن المساجد تحرق. لقد ساءت الأوضاع في بلاد المغرب حيث يتقاتل الأنساب. تغادر الأميرات والزوجات والأطفال أولا. حذروا أنفسكم من الرحيل. ما دامت وهران وتلمسان قد سقطتا، فكيف لمملكة الصغيرة أن تصمت؟ تريد الإسبان التفاوض معي بعد الإهانة التي أصابتني بسببها. سقطت غرناطة، فلن يصدح مرة أخرى صوت مؤذن بالأندلس. إننا نرفض ذلك ونرفض الإسلام للإسبان. برافو. قبل ما تلعب في الاندلسي لعبت في فيلم هندو. وين البار كان عندكم batteur في الفيلم، خلاص اكثر منك محمد. Normalement. Beaucoup de téléfilms محمد بن بكريتي avant. ماشي بزاف. هادو c'était فيلم افلام تلفزيونية اللي شفناهم plutôt. ماشي بزاف، ثلاث مسلسلات و سيت كوم. محمد ما شفناكش بزاف في اعمال تلفزيونية ولا سينمائيه، par contre tu participes بزاف des pièces théâtrales، علاه؟ Est-ce que c'est un choix ولا تحب théâtre تاع سينما؟ Non, parce que كي بديت في ال théâtre، و en plus théâtre plaisir personnel، نديجاجي كل شيء في ال théâtre. من بعد جات la chance تاع السينما. Alors bon، هما مولودين من رحم واحد، le plaisir في السينما ولا في ال théâtre، تقمص الشخصيه. Alors كي جاتني la chance تاع السينما قلت نخدم سينما، والحمد لله يعني عطاوني هاد la chance، الحمد لله. وديتها vraiment magnifique. Moi, j'ai vu le film, franchement يعطيك الصحة، بارك الله فيك. ربي يخليك. Parce que il était vraiment correct بالعربية، le jeu et tout, ça fait plaisir. Ça fait Alors ce qui fait العمل هذا اللي درته خير من الاخرين. انا نقول لك حاجة، franchement عجبتني بزاف، وانا نشهد على C'est un avis. Ah non, franchement. ما انا حسيته بغيته، parce que اول تاثر تاعي ليا من مجال التلفزيون ولا السينما، bon تاثرت بالتلفزيون قبل ما نتاثر بالمسرح. كانوا اعمال تاريخية تاع سوريا ومن بعد جاتني، دخلت في l'université، خدمت ال théâtre في l'université ووليت ممثل تاع مسرح. بعد جات la chance تاع واللي بديت على جاله التلفزيون ولا صديق تاعي، واللي بديت على جاله ال théâtre صديق تاعي. Ah bah très bien, donc tu es fidèle en amitié. محمد عثمان وموح وامين، انتم اللي شفتوا الفيلم قبل ما يخرج le film الاندلسي، كانوا évidemment هادو les petits teasers يدوروا في الانترنت، وبزاف الناس كانوا متخوفين من اللغة الفصحى هذيك، donc ils se sont dit, beaucoup ont condamné le film قبل ما يخرج. انتم اللي شفتوه en totalité, est-ce que la langue, c'est-à-dire هذيك اللغة العربية الفصحى، est-ce qu'elle a pas handicapé le film ولا لا؟ Non, pour lui, non, il était vraiment correct et tout. كاين كشاش aussi, vraiment il parle bien l'arabe. كاين بعد اسمه، mais des fois je sais pas si, bon, je sais pas، انا ما حضرتش pendant la est-ce que كاين répétiteur معكم ولا كاين واحد كما نقول لك مصحح لغوي اللي كيتعامل معكم؟ Parce que c'est vrai، كما نقول، ce genre de film, il faut donner l'importance. انا صارت لي واحد زقالي واحد réalisateur منتج على باش يعطيني دور اساسي في واحد الفيلم، ما نذكرش اسمه، باللغة العربيه. انا قلت لهم écoutez، قلت لهم ولا هكذايا avec plaisir، نخدموا من قلبي، نجيب واحد مصحح لغوي باش يخدم معايا، باش يا صاحبي، voilà, déjà باش ندير الضوء مليح، en plus كما نقول لك الالقاء يكون مخارج الحروف et tout، حاجة اللي bon ماشي متعود، ما راناش متعودين عليها، ولكن كاع نقراو العربيه. ما شفت الفيلم، il y avait des comédiens عندهم des petits rôles dans le film، والنطق تاعهم ما كان سليم، اللغة العربية تاعهم الفصحى ما كانت سليمه، اثرت شوية على الفيلم. Bien sûr, justement، هذا هو، parce que c'est vrai، انا كي شفت الفيلم، يعني الفيلم il est beau يبنى وما هكذا، بصح تحس باللي oh et voilà, parce que très important l'intonation، هذا ولا هذا ولا هذا ولا tu vois, c'est ماشي كيف كيف l'intonation, parce que c'est pas وهذه تدخلوا يا واسمك. Parce que c'est très important. علاش le jeu؟ Parce que هضرنا من قبل، parce que لو كتخمم على ال texte فكيفاش تنسى ال jeu، vice versa, alors c'est trop dangereux. هذه هي اللي فهمت، ونقول لك حاجه، vraiment كي شفتو il était vraiment à la hauteur. Très bien. محمد، الادوار اللي قمت بها بالك في المسرحيات كانت باللغة العربية الفصحى، والدور هنا كان باللغة العربية الفصحى، ماكش خايف المخرجين يحصروك في هذه الادوار؟ Mais déjà بدات، déjà بدات، parce que خدمت، عيط لي يحيى مزاحم. ما عندك. يحيى مزاحم عيط لي باش نلعب في سيت كوم تاع الزهر ما كاش، اللي هو بالدارجه، وكنت نتبعه وكاع، mais قال لي تلعب بالعربيه، تخرج لها من ال télé وتهضر، voilà, parce que انت تعرف تهضر عربيه، voilà، بدات déjà، وانا مانيش باغي باش يلصق فيا. و ال deuxième اللي شفناه تاع الفيلم تاع دليل، فيلم هندو. ايه، دليل. شفناه feuilleton، les premiers feuilletons لعبت فيه، المسلسل الاول لعبت فيه هذاك دليل، لا؟ ال deuxième لعبنا مع مصطفى حجاج مغامرة نعمان en 2009. والزوج دليل لعبناه 2011 ورانا 2014 مازال ما خلصناش. ما كاش منها. خرجوكم. تقدر تكلاشي المنتج. خرجوكم صحراء. ايه صحراء. ايه oui صاري. ولا تحكي لنا التجربة بلي خرجوكم صحراء وتحكي لنا شوية. هذه هي التجربة. كما قلت مرحبا بك في عثمان بن داود، كش واحد خرجك صحراء حاب تقول؟ Bien sûr، انا جست عليها، مرحبا بك، c'est pour ça. الله يخليك. Non mais هذه هي، parce que علاه هذه هي، انا شوف بلي حنا ممثلين جزائريين هذوك محكورين، والله ما عندناش كاع اسمه المنتج يخمم دراهم، ما يخممش. ما كان عفسه مع المنتج، علاه كي يجي يجيبك تلعب باك صرات لنا وصرات لك انت، تحس روحك roi، كي تجي تخلص تحس روحك un esclave. Bien sûr، هذه هي. تولي تخاف تخدم. Parce que علاه؟ Parce que ما عندناش الثقافة هذه تاع كل ممثل عنده un agent معاه. انا المنتج يجي زكيلي، اسمح لي هضر مع لو اسمه انا، parce que l'artiste je peux pas parler مع un producteur دراهم، ماشي خدمتي انايا، نقص لي زيد لي ودير لي هكذا، ماشي خدمتي، parce que انا الخدمة تاعي نعطيك كيما نقول لك je travaille avec les sentiments، نعطيك في الفيلم، في اللعب، في كلش. Alors كيف هذه ما عندناش الثقافه، c'est pour ça يغتنم الفرصة ال producteur، اسمع انت نعطيك وسمو من هكذا هكذا هكذا. Alors et comme حنا ما عندناش القانون، ما عندناش، محقورين، on accepte، on est كما نقول لك des esclaves. يلوموك الناس على jeu d'acteur parce que انت تلعب وتخمم سيد لا يبلعطك ولا ما يبلعطكش. Eh oui، الله غالب، انا قلت لك franchement لو كان زعما نجو نهار وين الممثل، je te parle un artiste، يكون عنده un agent producteur، يقول لك voilà هضر مع l'agent تاع، اتفاهم معاه وقول لي غير وقتاش نجي نلعب، هذا ما كان. Et c'est ça normalement باش نكونوا حنايا. Bon، كاين حاجة باش نقول لك باللي الممثل محقور، سمحوا لي كنت نضحك parce que اليوم بكرت الصباح على 5 باش حكمت le train، باش قلعت من بلعباس جيت ل Alger فرحان و bien striqué، لابس غاية، ما نبانش زعما ماشي bien. لا لا، bien والله، alors على من يخلف. كي وصلت الاغا حكمني واحد البوليسي فركسني. Ah oui، بنت له شغل. حضارات. هاني جبتك في الحصه، جبتك وليت مشهور. شفت كيفاش؟ هذه هي. قلت لك comédien ما قيمنيش كاع. شي يضحك وشي يبكي، franchement هذه هي، رانا بعاد يا جماعه، باش نقول باللي ما راناش. بزاف. محمد، ندورو شوية ال théâtre، عطيني حاله المسرح هنا 2014، كيف تشوف فيه ال théâtre؟ Parce que انت تمارسوا بزاف، راك مع ال théâtre تاع نقولوا TRB، المسرح الجهوي تاع بلعباس، راه كل عام نطلع une pièce théâtrale. كيف تشوف المسرح تاع 2014؟ مسرح تاع 2014 en général. En général. Niveau، نحكوا niveau انا باش نسهلها لك. والله des fois تخدم في مسرحيات مرغم لانك موظف، و des fois تخدم hors الوظيفة تاعك في مسرحيات اللي انت تبغيها تحبها زعما باش تخدم فيها ك comédien ولا. Alors كاين وكاين، عليه وليه. ولينا نطلعوا des spectacles بميزانيه كبيره، نتعبوا فيه، نخدموا 2 mois de répétition، alors ما نرقدش الليل، vraiment ما نرقدش. Après كي دير la tournée، اذا دخل لك واحد ولا زوج يتفرجوا في le spectacle تاعك راك bien. يفوت كان spectacle يطبقوه ايوا يدسوه و c'est bon، هذا هو ال théâtre. محمد، شفناك في الفيلم L'Andalou غنيت. اه. حبينا تجيب لنا اغنية اخويا براسك تاع شاب خالد، تاع شاب مامي، تاع الفيلم. Bon، شاب خالد، شاب مامي، با ما يبغيش، با ما يبغينيش نغني. نجيب لكم موشح. معليش. إيه، موشح تاع الاندلس، je crois كتبها مختار الزيناتي من الاندلس، هذا مختار الزيناتي، وغنيت passage منه في الفيلم. في الفيلم. موشح هذا با. هضر واحد عنده 16. يا غصن نقى مكللا بالذهب، أفديك من الردى بأمي وأبي، إن كنت أسأت في هواكم أدبي، العصمة لا تكون إلا لنبي. يا مالك مهجتي ترفق بالله. لا حول ولا قوة إلا، روح لي ال rythme. محمد، عندي واحد المقطع حبيت نلعبه لك باللغه، معليش، باللغة العربية الفصحى. قول لي est-ce que نستاهل نلعب في كاش فيلم هكذا ولا ما يستاهلش؟ تستاهل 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 تستاهل. اصبر اصبر، نبدا. اكون او لا اكون، أمن الأنبل للنفس أن يصبر المرء على مقاليع الدهر وسهامه أو يشهر السلاح أمام. لحظة، كمل عبد الله. كمل، ديرونجيتكم، خلاص ما نستاهلش ما نستاهلش، ما خلونيش نكمل، حفروا لي. كمل كمل، والو والله والو. أكون أو لا أكون، أمن الأنبل للنفس أن أصبر. تلفتوها لي، خلاص راحت لي، خلاص خلاص، concentré، اصبر اصبر. تنفس نفس. خلوني نجيبها. ما درنا لك والو. Concentre concentre. هيا امين هيا. أكون أو لا أكون، أمن الأنبل للنفس أن يصبر المرء على مقاليع الدهر وسهامه أو يشهر السلاح أمام بحر من الهموم وبصدها ينهيها. صفوا، خلاص كملت. شاف الله تلقى واحد تلقى انت كان فيلم تاع. سيدي قد تعطينا دروك النفسية اللي كان فيها هذه الشخصيه. ما كان نفسية هذه، لا محل لها من الاعراب الجملة. محمد بن بكريتي، الفيلم اللي لعبت فيه الاندلسي c'est un film historique يحكي على une période تاع سقوط غرناطه. هذاك الوقت حنا نشفاو على ذاك ال feuilleton ليلة سقوط غرناطه الى تشفاو. العبرة منه، العبره، est-ce que c'est pas aussi un message de tolérance؟ parce que au-delà du film كاين message de tolérance. كنا شفنا هذاك الوقت باللي les chrétiens، les juifs، les musulmans كانوا عايشين كيف كيف et cetera، et notamment les musulmans et les juifs. Bien sûr. Voilà، c'est-à-dire est-ce que العبرة هذه حسيت بها انت في الفيلم؟ Bon، العبرة اول ما تكون عبره c'est de l'histoire، التاريخ، باش نتعلموا التاريخ تاعنا. وكي نروحوا la chute تاع غرناطة ولا واللي جا من بعدها، كي صرا صراع ما بين الاسبان و les Turcs، الناس الحكام اللي كانوا هنايا في الجزائر، الملوك، تساندوا مع les Espagnols باش يحاربوا les Turcs. واللي صرات من قبلها في ملوك الطوائف، اللي صرا في الاندلس واللي ادى الى سقوط الاندلس. Alors التاريخ وقاعد يتعاد يتعاد يتعاد. Alors voilà، العبرة c'est que يليق تدرس التاريخ باش ما تطيحش في les fautes. Voilà، باش ما تطيحش في les fautes، والتاريخ يعيد. باش سقوط غرناطة 1492، سقوط غرناطه، وعلى بالك عرفنا كيفاش سقط غرناطه. ضربه parce que داتوها، ايه bien sûr، شحال؟ 400 عام غرناطة وحدها، parce que كاع الاخرين راحوا لغرناطه. اخر غرناطه، على نقول سقوط غرناطة هي اخر ضربه، parce que شفتها الفيلم هذاك تاع قدم، il a donné، قدم المفتاح، وكي قالت له يما، قالت له ابكي كما النساء، العبارة المشهوره. ابكي كالنساء ملكا ضيعته لم تحافظ عليه كالرجال. Parce que vraiment avec c'était vraiment l'époque هاك انفتح وراح. مين راحوا؟ راحوا وين يروحوا؟ راحوا لهنا، voilà، nord-africains اللي اسمه مروك، منها جابونا الاندلس. الاندلس اللي كنا، parce que bon، je pratique الاندلس. باش تعرفوا، كاين trois écoles. كاين غرناطة اللي هي l'école actuellement في تلمسان الغرناطي، وكاين Cordoue قرطبة اللي راهي l'école تاعنا تاع Alger اللي فيه اللي هي صنعاء، وكاين واسمها Séville، سيفيليا اللي كاين par exemple l'école تاعها في قسنطينه وهي المالوف. Tu vois، il y a les trois écoles. فهمت كيفاش؟ Déjà حنايا خدينا، و c'est vrai بكري كي جاو il y avait des juifs avec nous، parce que bon، les chrétiens et tout et tout. باش نقول لك باللي parce que انا رحت، انا نقول لك حاجة vraiment، je تاريخ، ماشي تاريخ جدودنا et tout، vraiment نعشق. J'ai fait des recherches et tout، رحت فيزيتيت هادو كاع les sites تاع الاندلس، mais روعه. Déjà كي تروحي انا حسيت روحي راني في حومتي. C'est incroyable parce que la technique. بالك نعطيكم معلومه، بالك bon كاين اللي ما يعرفوهاش et tout. في مسجد قرطبه، مسكيطه كان يقولها، داخل الجامع كاين l'église، فهمت؟ Alors. La partie تاع l'église، واش كانوا يديروا des statues، mais واحد des statues، franchement، à l'époque les statues، كانوا يديروا les statues، et comme la partie جامع ما كانش يديروا les statues، كان الزرقشه وعندك واحد vraiment، parce que ما كانش. وعلاه؟ parce que بكري كان يقول لهم حنايا من حرام يديروا statues. تماثيل. هذا واش كان يكتبوا في الجدران تاع اسمه لا غالب الى الله. C'est une réponse aux chrétiens، يقولوا لهم يا خويا ربي كنا قادرين لو كان زعما نديروا التماثيل نفوقوهم، يعني vraiment. Alors كانوا يقولوا لا غالب والزرقه جايتو، باش تشوف باللي à l'époque vraiment كانوا، وهادو كاع كانوا في معيشه، يعني كانوا les juifs هما اللي كانوا ينقشوا، هما اللي كانوا يخدموا مع le tout، كانوا vraiment كانوا خدمه. Et وين عباره، pardon، وين عبارة تماك خرجت le travail، ça c'est du travail arabe، parce que il est fini، le travail arabe il est fini. وشوف كيفاش العبارة تقلبت، travail arabe هذا، يعني tu vois la tonation. كان يعطيك الصحة، merci merci. Donc الفيلم الأندلسي إلى غاية 31 مارس في قاعة الموغار. اليوم راهو في تلمسان، و à partir de la semaine prochaine راح يكون في وهران إلى آخره، des présentations dans toute l'Algérie. ماذا بينا احنا les films يكونوا en diffusion permanente très longtemps في les cinémas، و les cinémas يزيدوا يحلوا، ونحيوا évidemment محمد الشويخ. الفيلم هذا بدا en 2008، très très le tournage تاعو il a été très très difficile pour des raisons personnelles qui concernent تاني محمد شويخ qui était لا، كان شوية عيان. كان شوية عيان. On est très content pour lui، c'est un vrai vraiment. Voilà، و la famille تاعو qui est aussi porteuse du cinéma en Algérie. يعطيك الصحة محمد، قعد معنا parce que دوك نلتهاو بك. لا لا، ماشي شغل مع حاجر تيتان.